سيادنا السلام عليكم مرحبا بكم في النوفيل ايبيزود ديال جيم بلاي بويما. اليوم غنشوفوا معكم ان كلافيي ميكانيك بلا سوري ديالو اللي ما غاليينش بزاف والبيرفورمانس تاعهما في الموعد. الكلافيي اللي غنشوفوه هو موتو سبيد CK 888. alors من لي بارتيكولاريتي ديال الكلافيي ان فيه 8 ديال لي زوبسيون ديال لي كولور، يا كيبقاو يتنفسوا بحال هكا ولا كيدوزوا ولا كل ما كليكيتي كتبان بحال الموجات. احنا غنشوفوهم بارابري. و اوسي في لونتي غوستين. لونتي غوستين هو ان واخا تكليكي على 3 4 بوطون ان ميم طون كيخدموا كلهم، ماشي بحال الكلافي عاديين ما كيفوتوش 3 بوطون. و لو بوين فور ديالو هو كما قلت لكم في البدايه انه سيستم ميكانيكال كيبورد. ميكانيكال كيبورد هما ان كل توش عندها السويتش ديالها، لا فيابيليتي ديالو كتكون مزيانه كيف يقدر يدوم مده طويله، و اوسي لا بريسيزيون ولا ما تحتاج طابي بجهد غير بشويه صافي لافير. اوسي فيه لي توش ملتي ميديا، هاد F1 و F2 اللي كتشوفوا الفوق الا وركتي على F1 عندك كتقدر دير بلس موان في الفوليوم ولا دوز ديسك ولا دير ستوب فيس فيرسا. واحد الحاجه اخرى تي زوينه هي ان فيه لا ميموار ديالو، واخا كتقدر دير بيسي ولا ديكونيكتي هذيك لا كونفيغوراسيون ديال لي كولور وديال اوتر شوز اللي درتي فيه كيبقى انغيستري فيه، ماشي بحال كالكو كلافي اون فوا كترو ديماري بيسي خصك تعاود تبدل لا كولور وتبدل لا كونفيغ وداكشي. هذا لا كي انغيستري عنده في الميموار انترن. اوتر شوز فيه ويندوز لوك، هذه ولات بزاف هاد لي كلافي الاخرين انها كتقدر تلوكي لا توش ويندوز باش كنتي لاعب باغ اكزومبل وركتي على ويندوز بار ايرور ما يخرجش لك الجو. وبالنسبه لي كتهمو هاد لانفورماسيون الكابل ديالو في 1m65. جو بونس كو سي اسي لون بور ان اورديناتور دو بيرو. ندوزو دابا لا سوري. J'ai fait les tests ديالي sur le clavier la souris. Le clavier je peux vous dire que impeccable, عجبني مزيان. La souris شويه فيها ال RGB gaming، تقدر تبدل لي كولور، فيها البريدي مود كيبقى تنفس، فيها 4 ديال لي دي بي 800 1000 1600 و 2400. بالنسبه لي انا 800 و 1000 c'est largement suffisant. Autre chose c'est une souris optique ماشي لازر. ومن ناحيه الديزاين ديالها كما كتشوفوا ديزاين بامال زوين، حرشه شويه بحال موكيت باش كتشد يديك ولا ما تعرقش. هنا قدام كما كتشوفوا بحال شي ميستونغ ولا شي بي ام. اوتر شوز فيها 4 بوطون، هذا رايت ليفت لا موليت، هذه باش كتشونجي لي دي بي او ميم طون كتشونجي لا كولور. ما عرفتش واش هذه مزيانه ولا مزياناش باسكو جو سي با واش كتقدر تشونجي لا كولور بلا ما تشونجي دي بي. جيسبر كو كاين هاد لوبسيون فا فوار با ان شاء الله. وعندك هنا 2 بوطون حتى هما تقدر تبروغرام بهم في الجو. ما نساوش الماوس باد اللي حاطين على هادشي حتى هو هي خديناها مع كلافي سوري. سي الماوس باد موتو سبيد حتى هي سي لا ميم مارك. بالنسبه لا كاليتي ديالها بانت ليا سي كاليتي ميديوم ماشي بيست ماشي عيانه، صافي لافير. لا سوري كتمشي فوق منها مزيان ما كتعكل ما والو. الطول ديالها 80 على 30 سنتيمتر، 30 في الطول و 80 في العرض. تقدر دير فيها كما شفتوا معنا الكلافيي ولا سوري سون بروبليم، بقى لك مازال اتساع هنا الا بغيتي تحط ان كاسك ان تليفون ولا اللي بغيتي. غادي نشوفوا معكم لي زوبسيون ديال ال RGB لايتين. الساعه اللي عرفت كتورك على FN و انسرت بحال دابا هادي شي با سي بلوس في الدريات مي بون حتى هما عندهم لو شوا ديالهم كثرة الالوان. كاينه هادي اون فوا كطابي شي حاجه ويف بحال الماج. كاينه هادي الجهه اللي طابيتي كتبقى شاعله. كاينه هادي فوالا ملتي كولور قوس قزح. هادي كولور وحيده وكتقدر تبدل لا كولور. هنا الا بغيتي تنقص فوالا ولا تزيد في الضوء كدير FN كاين الفوق ولا كاين التحت. عاوتاني كاينه هادي، هذا هو البريدي مود كيبقى بحال هكا كيتنفس كيتجهد وكيتنقص كيتجهد وكيتنقص. هنا هادو بور لي جيمر عندك كيضوي غير على هاد لي توش هادو و اشاب. هنا كيبقاو يدوزو لي كولور بكولور.
هذه لا توش اللي كليكيتي عليها كتشعل. هنا رجعنا للويف مود. عندنا اوسي هكا كتقدر تعزل ديريكتومون لي مود هادو بحال قلتي دي شورت كود دي راكورسي. الوغ اف ان ديل باش تبدل الكولور. بحال دابا مشينا لهاد المود هذا وبغينا نبدلو لي كولور. شتي لي كولور وسط راه كيتبدلوا. باغ اكزومبل مشينا لهذا وبغينا نعزلو حمار بلو جرين. هنا عاوتاني كتقدر تبدل ديما هنا بانسيرت كتعزل لو مود وبدال كتبدل لا كولور. فورسيمون كاينين دوطخ زوبسيون لي باقي ما كوفريتهمش هنا، مي بالنسبه ليا لو بلوز امبورطون هو نقول لكم واش هذا الكلافي يستحق الشراء ولا لا. الكونكلوزيون ديالي وي يستحق بالنسبه للثمن ديالو بوغ ان كلافي ميكانيكال. فاش كنت كنقلب ارخص ما لقيت هو هذا. وعندك لا سوري دو بلوس. لا سوري لي با توب. اللي ما عجبتني بزاف هي باغ اكزومبل كتم غادي لاعب بحال هكا اون فوا كتبغي تهز لا سوري باش تدفعها ولا تردها باغ اكزومبل كتحرك. السنسور ديالو الي سونسيبل واخا كتهز شويه بحال هكا وكتحرك راه كتحرك. دابا راه ما محطوطاش حتى نوريكم. الوغ بالنسبه ليا لو ديرنيير جوجمون سي كو الكلافي ولا سوري يستاهلوا هذاك الثمن. الا كنتي باغي تانفيستي باغ ابخي في لا سوري ولا كنتي ما كتهزش لا سوري فاش كتكون مقصر جو بونس سا فا با تو كوزي ان بروبليم. سينون كلافي امبيكابل زوين وتا لو بري ديالهم جو بونس كي لي كونفونابل بالنسبه للكلافي ميكانيك باسكو كنشدد على كلافي ميكانيك لان كاينين دي كلافي ماشي ميكانيك ورخص. الا بغيتو غير موان شير كاين ما موان شير، ولكن الا بغيتو ميكانيك هادو هما اللي رخاص بلا سوري ديالو. انا تقام عليا الكلافي سوري ب $47 والماوس باد تقامت عليا ب $9. هاد الشيبين غادي يكون شي 2 ولا $3 ولا 5 ماشي غران ديفيرونس. سينون في التوتال جات $57 على شي 600 درهم. كلافي ميكانيك وسوري اوبتيك بالار جي بي ولي زوبسيون ديالو داكشي والماوس باد جو بونس كو سي ان بري كونفينابل. و افو دو فوار الدراري. جيسبر كو هاد لي زانفورماسيون غادي يعاونوكم في الاختيار ديال ان كلافي جيمر سوري والماوس باد. سيادنا السلام عليكم.